القصيدة تقول المو شابع خبز شو يسوي بالدستور؟ الواقع سقف بيته يرقمه بقانون، توافق، اختلاف اراء، تيارات، تحكي من الاخير الفقراء يتعشون. الله. البيت انقصف يركض على التعويض، الما عندهم بيوت ايش راح يتعوضون؟ الله. البيت انقصف يركض على التعويض، الما عندهم بيوت ايش راح يتعوضون؟ اللي عنده ظهر بالدولة يمشي بزود، الما عندهم ظهر معناها ينداسون. عندكم واسطة، عندكم أمل تعيين، ما عندكم بأقرب مسطر تصبحون. الله. نرجف خجل رجفة نائب بتموز. الله الله. نرجف خجل رجفة نائب بتموز، من ترجف حديثة قبالنا بكانون. الله. أهل الغيرة، أهل الرحم، أهل الجود، كلهم طلعوا بإيفاد، لا تصيحون. الله الله. اللي يقود الوطن برا الوطن إيفاد، وأولاد الوطن بالوطن يحترقون. شلنا هموم وديناها للستار، والنائب يشيل فلوس ويودي. الله. شلنا هموم وديناها للستار، والنائب يشيل فلوس ويودي، ومعارك طاحنة بين السياسيين، ومن تنتهي الأزمة الثانية تبدي، وتجار الفتن صاروا صدق تجار، والخايب الخايف قاعد يجدي. يمتى ارتاح قضيت العمر لوعات، يمتى ارتاح قضيت العمر لوعات، سنين بدمنا نكتب أزمة وتعدي. أهج من العراق أشتاق له بيوم، وين أظل بنص عايش يحترق جلدي. الله، صح لسانك.